Bon، السلام عليكم خوتنا حبابنا اللي بغوا روتانا Parole. Bon، والله ما عيينا من هادو les vidéos نكتبوا عليكم. بنادم ماذا بيه يدير حاجة شوية تضحك شوية منا، parce que des fois نبغوا نوصلوا message بالضحك وكاع نضحكوا نديروا les clashs منا. والله توحشنا هذاك الضحك وكاع، parce que هاد الايامات البارح شفتو فيديو في مستغانم تاع واحد حكر واحد ودرنا la vidéo هذيك باش ما يزيدش يبارطاجو هاد الصوالح. وعاود ثاني غير دروك، اقسم من البارح، استغفر الله، من البارح ما يراسلوني زادوا غير دروك هضروا معايا واحد المستغانم ثاني واحد قسمه، وما بغيتش نحط la vidéo انا حتى تاكدت غاية. هضروا معايا جوارين، هضرت معايا ثاني وحده راهي ساكنة برا ما ساكناش هنايا، فاميلتي شي مرا قالت لي فاميلتي وجارتي، قالت لي سكنت غير حامبوك دير لها فيديو، قالت لي باش ولدها يعاقبوه. سمعتوني خوتي؟ وانا كوما وكي شفت les pages بارطاجوه، انا كي قلت كي شفت les pages بارطاجوه انا قلت بلي غادي يريقلو problème بيناتهم. كي شفت les pages بارطاجوه alors بغي نحط la vidéo ونهضر عليه. اقسم بالله انا كي شفت la vidéo بكيت، بعد انا بكيت وغادي نعرف باللي كاع اللي في قلبه الدرة تاع ايمان ويبغي والديه وكل عنده همه ميته ولا غادي كاع يتاثر. شوفوا معنا هاد la vidéo دوك نولو. ربي ما باش رجع ولادك يا انا ما شفتني شفتني شفتي عندنا مدام ما ديرها شفتي السلام عليكم. هذه بنتي بدات تعاود بغدا قاطع ولدها جاب قبر الشاب جاب تاع l'école بتاع maîtresse راني تعلم هادي مرتي في l'académie. هاي لك مرا جوزه يا جد الدين يا جد الدين. ها قلت لنا نهضروا حنا الجيران ولا نهضروا الحكومة الدولة طاحت بصح هو ما حش حنا ندوها انا نديها باذن الله وان شاء الله كما يقولوا تولي احسن منهم في الاخرة وفي الدنيا. وهاد la page ليهم والله ماذا بيا خوتي تبارطاجو كاع هذا الفيديو بارطاجو بارطاجو. وهاد la vidéo mais كتبرر ويطبطبوا على ولدها مبغاش يحل عليهم، c'est pour ça الناس غتحاول دير فيديو فاميلتها وكاع وجوارينها وكاع يحاولوا يديروا فيديو باش الناس تشوفها كاع وولدها ما يطلقوش صور يعاقبوه. زيدوا شوفوا خوتي في l'hôpital تاني. السلام عليكم، معكم اليوم بالمرجي بختة ولدها قابورة الشارف. هذه امرأة كانت عند ولدها ساكنة من 2004 ومي كتبت لها السكنة في اسمها راحوا خلوها هي تقول تحبي تقول حاجة غير انت ويا كميشة رانا شاهدين عليك. وين كتبتي لها السكنة في اسمها خرجت مرتها ما بغاتكش تقعدي معاها خرجت، وكيما راكم تشوفوها قالت وراني كنا ضربتها وهي عندها 87 في عمرها واليوم راهي من 4 تاع العشية سكناها برا راهي في 3 ايام لا ماكله لا شراب. يا شفتي شفت هذا الفيديو لازم تسافر هذا المخلوق المستشفى. حنا دروك نطالبوا كاع ولاد مستغانم parce que على بالنا بلي مستغانم عندها رجال ونساء فحلات يعاونوها وبارطاجوا هذا الفيديو le maximum. خوتي شا غادي تقولي للشارع؟ حسبي الله ونعم الوكيل في الشارع. وكاين هنايا معانا كاين زوج متطوعات هنا معانا جوارينا غادي هما يدوها وتكلفوا بها ان شاء الله. Bon شفتوا معانا والله la grave، اقسم بالله la grave. راه بالك بلي انت كبير راك من نيتك عندها 87 عام وكل ما شحال باقي لها 3 سنين، شحال مسكينه شحال باقي لها كاع وتزيد تعيش حمبوك. راك من نيتك راك ضامن روحك تعيش انت. علاه علاه و le malheur c'est que نتايا انت راك تخدم في وزارة التربية. انا نناشد وزارة التربية دروك هذا راه موقف من دروك خوتي. هاد la vidéo كاع بارطاجوها. انت وزارة التربية وقفوا هذا، ماشي هذا اللي ربي اجيال، ماشي انت اللي تربي اجيال. انت كنت prof ودوك راك directeur في lycée، ماشي انت اللي تسحقوك directeur، ماشي انت اللي تربي اجيال. انت ما ربيتش حتى روحك، راك فاهمني؟ انت الوزارة اللي تبع لها سموها وزارة التربية، نسيت بلي انت ماشي متربي. هذه وزارة التربية وانت ماشي متربي. اقسم لكم بالله la grave نشوفو بي سقسي اسمعني غايب. نسيت كي كنت صغير خويا كي كنت تنوض تكون بلا غطا بردان الصباح كي تنوض تلقى روحك مغطي، ما انتبهتش كاع شكون كان يغطي. خاطيك تما؟ شكون نسيت صباح شكون كان ينوضك تقرا؟ ترقد كاع في خاطر شكون ينوضك تقرا؟ نسيت بلي الصباح كي تبكر تلقى قشك مغسول، تلقى ماكلتك واجدة، القهوة تاع الصباح واجدة. نسيتها هذه؟ نسيتها؟ نسيت بلي امك 9 mois هي دايرتك في كرشها. نسيت هذيك الزحمة باش خرجاتك، نسيت تعبت عليك، نسيت بلي الام هي احن واحد، هي اللي ما تتعاودش. نسيت بلي كاين ناس راه متمنيه غير ما تولي الدنيا وانت ما بعرفش تستغل هذه الفرصة. امك راه معاك. ابا بلي مرتك ماشي زوجه صالحه اللي تدمرك على امك. انت ماشي بنادم، انت ما عندكش ضمير. انا امك غاضتني، انا امك والله لك بكيت، راني نحكي معاك قانون، والله انا امك غاضتني. انت ماشي بنادم، انت والله ما بنادم، اقسم لك مش عارف كاع داك القلب اللي عندك يدير. اباك الرسول صلى الله عليه وسلم شي يقول لك؟ امك ثم امك ثم امك ثم ابوك. علاه قايساك لا ماكله كاتشوف، ما عطاك قلبك، ما حنيت على امك، ما على بالك بلي غادي يجوا وليداتك غادي يديروا لك كيما هاك، ما نويت ما درت والو، انت ما تخممش، ما عندكش ضمير. استغفر الله يا ربي، ما كي ندير نهضر معاك. بالك بلي نسيت بلي غادي يجيو وليداتك ويديروا لك كيما درت لها، كما تدين تدان. هادي امك رباتك خي، تعبت عليك خي، كبراتك، قراتك، رديتك راجل، وتزيد تدير لها كيما هاك، تعبت عليك في كرشها. وانتي مرته، اقسم لك بالله العلي العظيم، اقسم لك بالله العلي العظيم، garantie لك بلي ما فيكش ذرة ايمان. نسيتي بلي انتي ام، انتي يا ام، انتي يا ام، كيما غبنتي يما غادي يجيب لك ولدك ويقيسك، راكي فهمتني، غادي يقيسك ولدك تانيك ويجيب لك مرا اللي ما تقبلكش وتقيسك، غادي كاع تكبروا، غادي كاع تكبروا خويا. شرب انت وانت وانتي في زوج نتوما، زعما خريت على خاطر مصروف. الدنيا فانية خويا، شحال باغي تعيش انت؟ حنا كاع رانا عايشين بمال قارون، شحال باغي تاكل هذه اللي تاكل منها، اللي تاكل منها 10، على قصدها ما وين تحطها ترقد، امك وين تحطها ترقد، ما تقلشلكش وين زعما. علاه ضيق بتكذب الناس اللي تحكي، اللي تعرفك جوارينك هضروا معايا اتصلوني يقولوا لي ما خاصها والو لاباس بيه. ومرتك ثاني خدامه، مانيش باغي نزيد نقول لك اش تخدمي، خلطوني كاع عليكم كلشي، مش باغي كاع نهضر. انا باغي يعاقبوه هو، انت يعاقبوك. خوتي partagez la vidéo maximum، كي تشوف la vidéo خويا خلي j'aime و commentaire باش الفيديو ما يحبش، خلي j'aime و commentaire la vidéo ما تحبش، خلي j'aime و commentaire la vidéo بارطاجيها باش ما تحبش. سمعتوني خوتي؟ ونناشد السلطات، هذا الانسان يتعاقب، خاطر ملينا نشوفوا هاد الصوالح في المجتمع تاعنا، صاي ملينا، صاي حنا نضحكوا ونديروا les vidéos تاع الضحك، نديروا بصح كيجيو الصوالح بزاف خوتي، راكم منيتكم، هذا ما يربيش اجيال. الو خوتي الحمد لله كاين الفيسبوك اللي وصل رسالة، الحمد لله يا ربي راه كاين فيسبوك نوصلوا به message، بالك ما قدوش نوصلوا السلطات العليا ونهضروا ونطرحوا لهم هذا ال problème. تنعرف بلي عندنا ثقة في العدالة تاعنا، وهذه عنده هنايا قضية نديروها لها normal، تعدي على الاصول، تعدي على الاصول. الو خوتي بارطاجوا هاد la vidéo maximum، خلوا j'aime و commentaire في هاد la vidéo باش la vidéo كاع ما تحبش، تقعد toujours غير لا وصلت للاخرين. وربي يهدينا ان شاء الله. وانت ما راهيش سامحت لك امك باينة هذه، شد كاع الناس كاع راهي تدعي ليك، واللي يتفرج فيديو راه يدعي ليك، والله ما راك رابح في حياتك. وان شاء الله يا ربي كيما درت لها ربي يدير لك. وهذه يا خوتي، وان شاء الله وليت مصغانين البارح ثاني عفسه مشي شابه، واليوم عفسه مشي شابه، الصراحة ما يشرفوش. وليت مصغانين شاو كيما يقول لك بنادم راه على علم باللي الناس مصغانين فيها رجال وفيها الزعامه فيها ولاد الفاميليا، ماشي هذا اللي غادي يخسر مصغانين، ولا هذيك تاع البارح اللي غادي تخسر مصغانين، ولا ذاك تاع البارح اللي حقر الشي غادي تخسر مصغانين. الو خوتي صاي هذه هي، ما دوجت les commentaires تحت تاع مستغانميه كيما هكذا، خطونا من هذه العنصرية parce que في كل بلاصة كاين الزين والشين. هذه هي، والسلام عليكم. وابونوا معنا في هاد la page و la chaîne روتانا بارولي، ابونوا معنا في هذه parce que راهم كاتلينا بال signal، مش عارف هادو الناس علاه. ابونوا معنا باش la page كاع ما تحبش، وربي يخليكم لينا ان شاء الله. السلام عليكم. واللي عنده ميم تحية يتهلا فيها، واللي راه ميته ربي يرحمها، parce que كاين اللي عنده ميمته ميته راه يتمنى تحيا غير دقيقة يزيد يعطيها عمره، mais الله غالب. هذه هي الدنيا، كاع نروحو كاع نموتو. Alors اللي راهم حيين الله يتهلا فيهم، واللي ميت يدعي لها بالدعاء. السلام عليكم، وما تنسوش partage.